تمام يا حرب مشرف. وانا كمان تمام تمام لما هتعرف الخبر اللي عندي هتبقي تمام قوي. امال لو تعرف بقى الخبر اللي عندي. عرفتي؟ الله، هو انت عرفت؟ اقول لك ولا تقولي انت الاول؟ اقول لك؟ لا قول انت الاول. ابنك عايش يا ولد. انت بتقول ايه؟ ابني انا لسه عايش؟ مش معقول يا احمد، مش معقول اللي بتقوله ده. ابني عايش، عايزه اشوفه، خدني له، عايزه اشوفه يا احمد. شفتيه يا ورده؟ انت شفته؟ شفته فين؟ وكلمتيه؟ وكلمته؟ هو مين؟ هو مين يا احمد؟ ادهم يا ورده، ادهم. ابني بقى ادهم يا مصدي. مش معقول يا احمد. ايه يا ولد؟ هيقتلوه؟ لا مش هو، انا اللي هقتله بايدي. مسدد، انا هقتله بايدي. لا مش انت.